الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب السالم مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبتي مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام ذكر بزر زربنا يك أسفرات ذكر روز عاشوراء جملا أبا عبد الله يا حسين ينفوس ورز الجناي كنا كربلاء زمينك فوق لجبيك سجديانك دي دعاء بذن كان اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك لا مصابين الحمد لله على عزم الرزية حسين فرزا كسل اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود من يري أموات بالمغفرة منا من يري هناك بالمغفرة منا إن شاء الله صاحبان مجلس أموات وندسجك بالميت سكر فاتحاني بمقدار بسطة ودرجات بلند شايد منا أحبى عبد الله الحسين في جملة مصيبتي وابدك حسين بيبقى ميدان كربلاء كزنزبنا تمام قمص حسين طرفنا وجودكم الله لبيان وضغطر يلقن كنس حسين كرقدم نيزر يلقن كنس نيزر دم شمشير يلقن كنس شمشير دم دناري قردنا لكن الشمشير حسين بدن بيكس بشاسو هي وقت زينب بيبور قدي قدر قايا حسين تنبت سلنشانا اسكت يوم الله خيا إليا لسرين موجو زينب يا رب درنا يوم زينب يا بدسكت يانا قرنا يوم orada çarpılar, neyden çarpı sılmıyor bir Zeynep'im yapboz, neyze konkin anlatas, neyze çarpınkin anlatas. Ye vakadır gülüm etmişsene mübarek gülüm, mesene mübarek gülümcü. Zeynep'im yapbola kokanso. Zeynep'im yapboz, eder gülüm, gülüm rağlar, sıra kırsın gülüm. Aya, yarak yıkmalı Hüseyin boyuna. Aya, yarak gidiyor, Zahra yıkıp gidiyor Hüseyin boyuna. La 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 la